بسم الله الرحمن الرحيم وشر الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتب عليه الصلاة والسلام بهذا النظم عدد حروفه مطلقا بسارة خالدة أبدا آمين وهب لكل من يقرأه شادة وبركة وعافية الدارين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرح أبدا بهذه المقدمة وادخل السرور عليه صلى الله تعالى عليه وسلم بها أبدا وانفع بها كل من أحبها وكل من اعتنى بها أو أعان على تحصيلها آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وامد حديم من سمات محمد يقول عبد الله وامد حديم من سمات محمد بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المذهب العتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمة والسورى ثم الصلاة الله والسلام على الذي مني لا أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تذكر لدي قدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الآدي والأذى والجنة محمد وسيلتي وجنتي عن العادي والأذى وجنتي وآله وشعب الأبرار في الحال والمآل بالتكرار هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من زلوام خدمة تسر مشفعا به كفيت مع سر خدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهه كفاني شدما أحمد على خروج من ضرر وكل سواء وعناء وغرر أشكره شكرا يجر زيدا بسر ولا يجر نحوي كيدا حمدا وشكرا لعظم برورا رب الورى وجازها غرورا فقمت ناظما لذي المقدم مصليا بها على من قدم مرتديا كوني خديما أسنى وأن أفوز بالمقر الأزنى ملتمسا من مالكي أن ينفع
بها الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نظما مباركا يخي العذاب كما الذي كابدني أذابا أرجو عزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله. سميت جالبة المراغب في آجل كاجل للراغب. سميت جالبة المراغب في آجل شرفت للمراد قائلا ما شفا بيتا أو خائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كلها بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك قائلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا أحبنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا أحبنا. أمرتنا بأن نصلي على سيدنا من البرية على محمد وأن نسلم على يا باقيا أبقيت سرمدا ولا فسرمدا صل وسلم يا كريم عني عليهم ولتخذ لي ما روم. صل علي في جميع الآلم مع سلام واستجب سؤالي. صل علي في جميع شعب مع سلام ولتودي لابي. واغفر لكل مؤمن ومؤمنة مغفرة لكل خير مدمنة. واغفر لكل مسلم ومسلمة مغفرة تعصيم من ظلم. واغفر لكل محسن ومحسنا مغفرة لهم تقواد الحسن. يلا أصلي أبدا وسلما على نبي سبقها قد علما سيدنا محمد والآلم والشعب في العالم وفي المال. يا من بيستعز خير الأنبياء من اللعين الخبر بسر الأبياء. يا من بيستعز خير الأنبياء من اللعين الخب بسر الأبياء. صل بتسليم على النبي والآل والشعب وسنما فيه. يا من من الناس ما نعسمت خير الورى وسهنا عظمت. صل وسلم سرمدا عليهم في آله والمنتمي إليهم. وصل يا رحمن بالتسليم على الذي بعث الذات تعليم سيدنا محمد والآل وشحبه في الحال والمآل. يا آمرا خير الورى بالعزبل كما شمت بها والحسبل. صل علي ولتسلم كل حين في الآل والسعب من والشالحين. وصل يا رحيم بالسلام على الذي تسر أقلامي سيدنا محمد والآل والشهب. يا من جاد بالمال يا خير منزل وقاب عزبلا وخير منزل حباب بسملا. صل بتسليم على من فاقا في خلقي وخلقي اتفاقا سيدنا
محمد والآل وشعبي في الحال والمآل، كما بك استعاذ من شيطان ونور القلوب كالأوطان، وفيه باركت وفي الشحاب وآله ومطر الشحاب، وانصر علينا بركات بسملة ولتغننا عن غزوة بعزبلة، وانصر علينا بركات الفاتحة واجعل دلاءنا لعزب ماتحة، ولتغننا بكمال المحتار لنا بحرمة النبي المختار، وصل سرمدا عليه بالسلام كما إليه خط أفضل الكلام، ولتكفنا بألف التعوذ ما يستعاذ منه يا معوذي، ولتكفنا بعيني كل لعين وكل ما لم ترضى لي يا معين، ولتكفنا بواوي كل أواد ولتغننا عن جالبات لقواد، ولتكفنا بالذال كل ذل وعن حرام أغننا بحل، ولتغننا بالله عن سواه ما كل ما لوجهنا هواه، وببخية الحروف هب لنا فضلا به يعبطنا من قبلنا، وهب لنا بحق باء البسملة والسين والميم شرار الكمل، وهب لنا بالباء في الدارين ما يدفع نارين والنارين، وهب لنا بسين سعادة في الحال والآتي وخرخ الوعاد، وهب لنا بميم ملكا يسر وبيشير أعننا عما سر، وهب لنا إلانة بالألف بغير إشيان والنوير مالفي، وهب لنا باللام لطفا عاجلا مع البشارات واللطفا واجلا، قد قلت لي بالألف المخفي نيل المقامات العلا بالطي، فصل سرمدا بتسليم بلا نهاية على نبي قبلا سيدنا محمد والآل، وشعب عني واستجب سؤالي بحرمة العذبلة المنيع، شل على من جاد بالشريعة سيدنا محمد وسلم والآل والشعب وكل مسلم، ولتغنني عن التعوذات يا واحدا في وصفه والذات وفي فعلي وجد بعصمة لي من الضر وكل وسمة، بحرمة البسملة مباركة يا من له الخلق بلا مشاركة، صل وسلم سرمدا يالله على نبينا ومولاه سيدنا محمد والآل، وشعبي يا من له مآلي ولي فيك دوام البركة بغير مشرك وغير مشركة، ولتغنني بهكذا نهات ولتكفي غير بشر جاتي، ولي بارك في جميع الحركات والسكنات واجعلنها بركات، يا من بتعزت من إبليشا وكل زين قد حوى تفليسا، لك شكري بعد حمد خالدي يا عاليا عن ولد ووالدي، أذهب لخيري جهاتي شيطانا وليرد في وطني أوطانا، بحرمة الألف في التعوذ قلد لي العصمة
العصمة يا معوزي بحرمة العين تجاوز أبدا عمن يلوزم بيحيش عبدا بحرمة الواو إلي وجها ما رمت منك كرما متجها بحرمة الذال أذل كل من يسوءها بسري من أمناء الدمن بالبائم واللامين هب لي بركا ولي لي باقيا بالتركا ولي هب بالهاء أنفع هباد ولي أدم خير رساق والثباد وامنع بحق الميم كل من لعن من خصد نحوي ولتكني ولتعن وترد بحق النون كل من مرد لغير ما يضرني حيث ورد وأزهبن كل شيطان مريد بألف الشيطان لا نحوي يريد ولقي غيري اللعين حيث رام ضرا ولا تنن مني المرام وبالسخاوة تدرد الشيطان لغير ما ملكته أوطانا يسوق مؤيسا مني الحفيز وليس ينحوني بكيد أو لفيز بطائه وجي طوافه إلى غير جاتي يا حفيظ بإله بألف الشيطان أزهم مكر لحزبي يا من أديم الذكر بنانه رددا لنحري جميع ما حاز من كيد وكن لي يا شميع بألف الرجيم أزهب ضرا جاء بي لو جازح صرا بلامي لو الملام تسرفي ولتكفني وفؤادي عرفي برائه رد له ما قصدا في من الضرر حيث رصدا بجيمه الجسم أن يميل أبدا لما يسوءني ومن لم يعبدا بيائه يسوقه لغيري الواحد القهار موت الخير بميمي محا انتحاءه ليا قاهر وليقود شوليا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا أحبنا صل وسلم سرمدا على النبي سيد كل أقرب وأجنبي سيدنا محمد وبارك يا واحدا في الملك لم يشارك ووجه الشيطان والمكائد لغير ناوي لا تسولي كائدا ولتكفني مفسدة واسدا ولا تسمني فاسدا أو مفسدا وليكن في الحركات سرمدا والشكنات وحياتي أمدا وأيس اللعين من جنابي يا من لا شكري الذائت النابي والتقني ما شاءني بالعزبلة وليكن مبسرا بالبسملة وليهب بالباي أحسن بقى أجابة لكل ندب شبقا ولي بسين سرا عزما يا مغنيا عن كل من تعظما ولي بالميم محو ما شرر مني من الذي يودي للكرر ولي يا رب إكرام الأحد بألف الله الكريم الملتحد ولي باللامين هب لطفين منك جميلين معا شرفين ولي بالهاي عيبة الجميل يا من لما لم ترض لي لست أميل بألف الرحمن لي إجابة هب يا بديعا جاد بالنجابة ولي بالأمي لسانا صدق واخذ لي أبدا حسانا ولي بالرأي ردوانا يدوم من غير سقط وعناء يا خديم ولي بالحاي حفظا بارعا يا من
لبابه أتد ضارعا وليهب الميم ملكا عاجلا بلا حساب ثم ملكا آجلا ومد لي بالألف المطلوبة يا واحدا لين للخلوبة وليهب النون نورا يستع ومنك نفعا بردا لا يقطع وليهب ألف الرحيم إكرام ذي الحب وزي ترحيم وليهب لسان ذكر ورضا باللام والراي وخذل الغرضا وليهب حائي حباء مغن يولي من يستباء وليهب يائي يسرا بلا عسر وكن ليسكرا وقبلا وليهب ميمي محو العيوب جميعي طيا وعلما بالغيوب يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي والرسول آمدا وآله وشعبه والأنبياء والمرسلين ولتكن لي ربيا واجعل بحق وجهك الكريم يا واحد العصمة والتكريم حروف النظام خير بركات وسكنات كرمان والحركات يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء صل دائما مع تسليم سماء يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء صل دائما مع تسليم سماء على الذي قدمت معظما سيدنا محمد من عزما والي وشعبي ووجهي يا من لا في سرمد توجهي كل عدو لسوى جنابي يا من لا حمدي داء اتنابي وانصر علي البركات الدون ذر وللسوى يكف كل ما يذر يا شارفا خطلي قبل النادما يا من كفاني بالنبي شعدما كما جادي وبيوع الماضي جعلت خير مشاعر وادية صل بتسليم بلا انتهاء على نبي الله ذي اللهاء سيدنا محمد والآل وشعبه في الحال والمال وجعل خلامي ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل لام واجعل كتابتي كالأعمال الصالحات ليخد آمالي واجعل لوجهك الكريم قطي بركة للوزر ذات قط واجعل بجاه المصطفى حروفي من أعزم البرار والمعروف واجعل به نزمي فوق شوم وغيري من مانعات اللوم وخلل التفسير والتامينا لي أبدا مع الرضا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل صلاة بسلام سرمدا على الذي سميت محمدا والي وشعبي ذوي التقى يا غافر الذنب وواهب ارتقى صل بتسليمك ربا حمدا على الذي سميت بأحمدا والآل والشعب وكل مستقيم يا من بيهدى الشراط المستقيم وصل يا ربا له المحامد على معظم سماه حامد
الكامل وآلي وشبن الضل يا كافي الإشراك والتبديل وسلما عليه وجعل النظام باب الرضا ما أياديك العزام صل وسلما يا حميد على الذي سمعت محمود وآلي وشبن أتباع يا واهب الحب مع اتباع وصل يا فردا لا التوحيد على الذي سمعت أحيد وآلي ماشيا بالمهتدين يا من به لأوابت خير الدين وسلما علي يا كريم وخذ إلي كل ما أروم صل وسلما يا رشيد على الذي به بدأ ترشيد وهو الذي سميت وحيدا يا واحدا خذ لا توحيدا وآلي وشعبي السادات يا من له عبادة عاداتي صل وسلم وايب الشماي على معظم سما وماحي وآلي وشعبي الكمات الصالحين الكرم الحمات وسليا وسلما يا خادر يا من إلى رضائي أبادر على معظم سما وحاشر والآل والشعب الذين باشروا صل على العاقب ووطى مع سلامك وزن الجاه وآلي وشعبي الأجلة يا من به أريتني الأدلة صل على خير الورى ياسينا مع سلامك وزدت شينا وآلي وشعبي الأئمة يا من يزازع لغير غمة وصليا وسلما يا خير على معظم سما طائر وآلي وشعبي الرجال يا من حمى كل عن الأوجال صل وسلما يا مقتدر يا من إلى مرضاته أبتدر على الذي سمعته مطهر والآل والشعب الذين ماروا وصليا مع سلام طيب على الذي سميته بالطيب والآل والشعب ذوي المناقب يا خير من نودي بالتراخب صلي وسلم يا مؤيدي على الذي سميته بسيد والآل والشعب نجوم الغير يا من هداني لفعل الخير صلي وسلم يا جميل يا من يفي منك لي المعمول على الذي سمعته رسول كما بي منك أتاني شوال وآله وشعبه والتجعل ظن أزم أكبر ردا ينجعل صل وسلم يا ولي على الذي سمعت نبي وآله وشعبه الأقياس يا من ينور بي قياشي صل وسلم يا ذا النعمة على المسمى برسول الرحمة وآله وشعبه الأخيار يا من هداني بلا أغيار صل وسلم يا ذا الكرم على النبي المصطفى المؤترم والآل والأسابع للنور يا من حماني عن التسنير وصليا وسلما يا نافع يا من تفي منك لي المنافع على الذي سميت بخيم والآل والأشحاب أهل السيم يا مالكا تعبد المجامع صل على ندب سماء الجامع والآل والأصحاب أهل المجد وسلما يا مغنيا بالود يا من هدى ورد واقتفي صل على ندب سماء مقتفي وآله وشعب الشماس يا باقيا حما عن الرماس وسلما عليه في الجميع يا خير هاد النافع سميع صل وسلم يا منيل السف على الذي سمعت مخف وآله وشعبه المكرمين يا من لوجهك الكريم لا أمين صل وسلم خير هاد الراحم على رسول منك بالملاحم والآلم شعب الأباب يا مغنيا بي عن الأسباب صل وسلم يا منيل الراحة على نبيك رسول الرحم والي وشعبي ذوي الهدى يا من حمى كلي وقلبي أدى صل وسلم يا نيس الآمل على الذي سميت بكامل والي وشعبي وللأمل
يسر ومني يتخبل العمل. صل وسلم على إكليل حبيبك المخدم الخليل والي وشعب الأسود يا عاصما من ضرر الحسود. صل على ندب بتكسر أجري وبشري ذلك المدشر يا من بي أصلحت لي ما خد فسد مؤيسا مني حاسدا حسد. وسلما علي في الآل الكرام والشعب يا من لي يجود بالمرام. صل وسلما يا مجمل على الذي سمات المذمل والي وشعبي المهذبين وفرحا بالنظم ذا المقربين. صل وسلم يا إلهي على الذي سميت عبد الله والي وشعبي في كل حين وعندك اجعلني شرور الصالحين. صل بتسليم العلي الله على المسمى بحبيب الله والي وشعبي المفضلين وأبدا ببشر المبجلين. صل وسلم يا إلهي على المسمى بشفيع الله والآل والأشهاب يا ذا البر وعلني اذكر واذكرن سري. صل وسلم يا إلهي على المسمى بنجي الله والآل والأشواب أرباب النوال وبيبسرنهم يا خير وال. صل وسلم يا إلهي على المسمى بكريم الله والي وشعبي ذوي الهمم يا من لخير يتوجه اللمم. صل على خاتم كل الأنبياء وخاتم الرسول طرا ربيا والي وشعبي وسلما يا من يوجه لخير ألما. صل وسلم يا مقيتا يحيي على الذي سميت بمهيم والي وشعب أهل الشبخ يا مخيا من سيت وتبخي. صل وسلم يا حفيظا ينجي على الذي سميت بمنجم والي وشعب الأبطال يا ماحي الكشل والمطال. صل على ندب سماه ذاكر مسلما يا من له المشاكر والي وشعبي ذوي البرى يا من توكلت عليه في الشرى. صل على من اسمه مذكر يا ذاكرا لديك عبدا يذكر وسلما عليه في الآل العزام وشعبي واذكر لديك ذا النظام. صل على ندب سماه ناشر يا من بي إلي ينحو ناشر مسلما علي في الآل العشام وشعبي ولتتقبل ذا النظام. صل وسلما يا نشير على الذي سمعت منشور والي وشعبي الأنشار يا حافظ المدن والأمصار. صل وسلم يا منير رحما على المسمى بنبي الرحمن والي وشعبي المهاجرين ولي بكوني سرور الساكرين. صل على ندب أنرت جيبا مسلما وهو نبي الطوبا والآل والأشهاب بالتكرار يا واهب الفلاح والأسرار. صل على من اسمه حريص قبل عليكم أكسول حريص مسلما وآلي وشعب ودل بي على شواء لاب. صل صلاة ما تسليم على الذي سمعت معلوم والي وشعبي وبلغ
نظمي إليه خالصا يبلغ يا من له الأيام أسوار أصلي على من اسمه شير يا من له الأيام أسوار أصلي على من اسمه شير وسلم عليه في الآل الكرام وشعبي يا من خيارك الترام يا باقيا كونك لي أشاهد أصلي على ندب سماه شاهد وآلي وشعبي الأعلام بأنفع الإكرام والسلام يا من له البشات والتمهيد أصلي على من اسمه شهيد والآل والشعب ذوي الوفاق وسلما وآمنا آفاق يا من ملائكة أسود صل على من اسمه مزود وآلي وشعبي وسلما واسرى بغدي صدر من طالما إليك تبت توبة نشوحا واجعل لساني في الرضا فشيحا يا من له الجمال والتبصير أصل على من اسمه بشير وآلي وشعبي وسلم واجعل بجاهي رضاك قلمي يا من إلي منك تأتي بسر أصل على من اسمه مبشر وآلي وشعبي مع السلام واجعل كلامي يبي خير كلام يا من جرت مني لنصر أصل على من اسمه نظير وآلي وشعبي وسلم واجعل توالي في سرور العلماء يا مانع بي عداك ينذر أصل على ما حنس ما هم منذر وآلي وشعبي وسلم يا من حماني حازفا عن ظلما يا من فؤادي بي ينور أصل على بدر سماه نور والآل الشعب وسلم سرمدا يا من يوجه لخير كمدا يا عاصما كل من استدراج صل بتسليم على الشراج وآلي وشعبي وبشر بذائي النظام خير البشر يا من يفي منك لي الرباح أصل على من اسمه مصباح والآل والشعب وسلم والتجد لي بكوني بشر كل من مجد يا من كتاب لزدتها هدى صل على هاد سمعته هدى والآل والشعب وسلم أبدا وبشر النبي من تعبدا صل بتسليمك يا قوي على الذي سمعته مهدي وآلي مع الشحاب الخيرا وبشرا بالعسرة المبشرا يا من بكلية تنار صل على من اسمه منير وآلي وشعبي وسلما واسرح بتالي في صدور العلماء صل وسلم يا مجيب بدائي على الذي سميت بدائي وآلي مع الشحاب الكمل واسكر وقائدي واسكر عملي يا من به لم ينحني عدو أصل على من اسمه مدعو والآل والأصحاب أهل استفاء مع سلام بأمان يستفى يا من يجيئني بالعجيب أصل على من اسمه مجيب والي وشعبي وسلما واكسف بتالي في شكوك العلماء يا من
جنبي قادة أنجاب أصلي على من اسمه مجاب والي وشعبي مع السلام وامحو بتالي في العنا والملام وصليا وسلما يا حي على كريم اسمه خفي والآل والشعب ذوي السخاء ورغدي خلد مع الرخاء يا من بي لم ينحني عدو أصلي على من اسمه عفو والآل والشعب ذوي العناية يا من بي لم تنحني جناية وسلم علي واقبل سكري والتحمني عن جالبات المكر يا من بي ينخادني مضي أصلي على من اسمه ولي مسلما علي بالآل الكرام والشعب وعصم بشري من انصرام وصليا وسلما يا قوي على الذي سمعته حق قوي والآل والشعب ذوي الختال يا عاصما كل من الأقتال يا من بي يرواني التامين صلي على من اسمه أمين وسلما بالحزب واجعل كتبي كالسنير العيوب دون عتب يا من بي فارخني تحمين وصلي على من اسمه مامون والآل والأصحاب والتسلم واجعل بي فتح الغيوب قلمي صلي وسلما يا أريم على الذي سمعته كريم والآل والأصحاب أهل الشبر يا مغنيا عن ألم وشبر يا من به ينحو جهات الكرم صلي على من اسمه مكرم وسلما عليه في الجمام ولي أدم رضاك مع جمام بلا عدو وبلا خمال يا باقيا لي كنت بالمامول يا من بي ينقاد لي تمكين أصلي على من اسمه مكين وسلما عليه في الآل وفي أصحابي في الحال ثم ما يفي يا من بي لم تنحني الفتون أصلي على من اسمه متين والآل والأصحاب بالتسليم والبركات قد إلى تعليمي يا أكرم كونك لي يبين أصلي على من اسمه مبين والآل والشعب ذوي الشيان مع السلام واكفني خيانا يا رافعا لديك يزكو العمل أصلي على من اسمه مؤمل والآل والشعب ذوي التورع مع السلام ولتخلد أمر يا من إليه الحاج والوصال صلي على من اسمه وسال وآله وشعبه وسلم وبالتوالي في جلوى الظلمة يا من بي خول لنا وخوة أصلي على من اسمه ذو خوة وسلما في الآل والشعب ما وفي توالي في المقامات جمع يا باقيا ليتخذ رحمة صلي بتسليم على ذي حرمة والآل والشعب ذوي العتائم وكلكلي نور بلا غطاء يا خير منزل أرى إسكانا أصلي على المختار ذي المكانا والآل والأصحاب والتسلما كما ببعثي جلوت الظلما يا خير رازق وخير من يطاع أصلي على ذي العز ذي الفضل المطاع وآلي وشعبي وسلمان
الإسلام وبي أنير القلب الذي تعلم يا من يعذ كل مؤمن يطيع صل بتسليم على هاد متيع وعلي وشعب الإخوان وسق لغيري كل ذي هدوان صل على قدم صدح الرحمن بسرى وسلم يا مديم النعم والآل والأصحاب وادع المكثي أفضل توفيق وخير عقص صل على غوث وغيث وغياث وسلم يا من محى بنا ابتياس والآل والشعب الزي المنافي وليكن يا خير معت النافي صل على هدية إلهي والعروة الوسخى سرات لايم ونعمة لاي وسلم سرمدا والآل والشعب وشعي أحمدا وغي جميع المسلمين نافيس ومني أقبل فكرتي ما لفيس أوصل سلاميك لعبدك المقيم محمد وهو الصراط المستقيم والآل والشعب وخلد عشما كليتي يا من كفاني صدما صل وسلما يا إلهي على الذي سميت ذكر الله والآل والشعب ذوي المشاكر يا من كفاني مكر كل ماكر صل وسلما يا إلهي على الذي سميت سيف الله والآل والشعب وكل سالم يا من كفاني بك كل ظالم صل وسلما يا إلهي على الذي سميت حزب الله والآل والشعب ذوي الرضوان يا مغنيا أغنى عن العدوان يا خير من ناجى ومن يراقب صل على نجم منير ساقب والي وشعبي ما سلام وللجنان إلياب خير الكلام لوجهك الكريم هب لي للجنان ذكرك بالقرآن طيب الجنان وصليا على الذي حاز اتباع المصطفى والمنتقى والمتبع وسلما والآل والشهاب وبالسخاء أحجن السحاب وبيبشر كل عام وسنة من بي يريد من تعالى عن سنة وبكتابتي يا ربي ربي كل مطالع لوجه الرب وبكلامي وبالإشارة اهد مريدا يلب الإنارة يا من يخاد لي ما اختار صل على من اسمه المختار وسلما في آلي وشعبي وختي يجعل من منير لحبي يا من بي يجيئني سني صل على نار والأمي والآل والشعب ذوي الهادي ما سلام ولتدم سهادي يا من بي تنقاد للأجار صل على من اسمه أجير مع سلامك بآليمان شهابه يا من دعائي شمع يا من له التشبيح والكبار صل على من اسمه جبار مع سلام بجميع الآل وشعب في الحال وفي المآل صلاة ذي العرس العظيم الأكرم على أبي القاسم ذي التكرم وآله وشعبه مع سلام كما بهم الضلال والظلام
صلاة من وابني تفهيما على أبي السيد إبراهيم ما سلامي بآل الكرام وشعبي كما بنلت المرام صلاة من يجاد لي بالطيب على أبي فقر الكرام الطيب ما سلامي بآل الكرام وشعبي كما طلع بالانشرام صلاة باق كان لي بالطاهر على أبي نور البرايا الطاهر وآله وشعبي بلا انتهاء مع سلام جالب ما ازدهى أزكى سلام ذي البرايا الأنفع على النبي ذي العلا المشفع وآله وشعبي كما محى بأذايا ذو الجمال فمحى صل وسلم يا رفيع على الذي سماته شفيع والآل والأصحاب واجعل كلي عبادة لك بغير كلم وصليا وسلما يا مؤمن على الذي سماته مهيمن وآله وشعب الأعيان يا من حماني عن أذى الأحيان صلي على الصالح وهو المصلح الصادق الصدق صلاة تصلح صلي على الصالح وهو المصلح الصادق الصدق صلاة تصلح ما سلام وجميع الآل وشعبي في العال والمال يا قائدا مجل تشدخ صل وسلما على المصدق وآله وشعبي يا من يكف كففت ألسن عداية واللاكف صل وسلم يا إله العالمين على النبي سيد كل المرسلين والآل والشعب وابني شكرا يا من كفاني العدا والمكرا يا من يبايع بالكرام المرتخين صل على الماحي إمام المتقين وآله وشعبي وسلما وعندك اجعلني شرور العلماء يا باقيا يقود لي تحسينا صل بتسليم على ياسينا وآله وشعبي وخذ لي عجائب الباقي رضا واجد لي صل على من قاد للأهلينا القائد الحر المحجلينا وسلما عليه في الآل وفي أصحابي يا من يسون حي في صل وسلما يا رحمن على خليلك ومن مامان من آله وشعبي واذكرني لدى الكرام وبهم بسرني صلاة ذي العرس العظيم البر على شفيع في البرايا بر ما سلامي وآلي ما صحابي كما المزايا جما أزكى سلامي متحف بالبر على النبي خير الورى المبر وآله وصعبي كما ذب بضر لي ولي مسرتي واب صلي على الوجيه والنشيح وسلمن منزل الفسيح
وآله وشعبه وهبلي كوني حبيب الصالحين قبلي. صل على الناصح والوكيل وسلما يا واهب التوكيل وآله وشعبي واغفظ بيا ذكرا حكيما منك صار حبيا. صل على من اسمه كفيل ومتوكل لا تنفيل والآله وشعبي مع السلام وليكن بدينك الإسلام. صل وسلم يا خير رفيق على مخرب سمات الشفيق والآل والأصحاب أهل الأدب يا باقيا عصمتني من ودب يا واهبا ممن جلاد الجنة. صل على الندب مقيم السنة يا واهبا ممن جلاد الجنة. صل على الندب مقيم السنة وآله وشعبي مسلما يا من يباهي بخيار العلماء. صل بتسليم على المقدس المكتفي الكافي وروح القدس والآل والشعب ذوي التعبد يا حازفا كل جوى وكبد. صل وسلم قائما بالقسط على إمام الرسل روح القسط وآله مع جميع الشعب يا واسعا والسعلي بالرحب. صل على البالغ روح الحق مع سلام قائد للحق وآله وشعبي وامحو الجميع ما شاءني فيك الكلي أنت الشميع. صل على المبلغ الموصول الواسل الشافي وزد تخصيني وسلما عليه في الآل العزام وشعبي واذكر بي هذا النزام ويسر الطاعة والكرامة به وللنازم خذ مراما يا موجود بدا والخدم. صل على من اسمه مقدم وسائخ وسابق وسلم وآلي وشعبي بالعلماء ملك يا خدوس يا عزيز. صل على من اسمه عزيز وسلم وآلي وشعبي يا من كفاني جالبات النحب يا من كفاني كل جان يعتدي. صل على أفضل هاد مهتد وفادل وسلما في الآل والشعب في الحال وفي المآل. صل وسلما يا فتاح على الذي سمعت مفتاح وآله وشعبي ولترني ما ثنت في الدارين دون درني. صل على من اسمه مفضل وفاتح مع السلام يبدل وآلي وشعبي وفضل كليتي بالمنتخل المفضل. صل على المختار خير الناس يا خير من ارضي بالجناس والآل والأشعاب بالتسليم يا واهب التقريب والتكريم. صل على مفتاح رحمة دعي مفتاح جنة مزيل البدع وسلما عليه في الآل الشراف وشعبي يا من يباهي بالزراف. صل وسلم خالق الأزمان على النبي علم الإيمان وآله وشعبي وازغلني
بما تحبه وسعيد اجعلني يا من لا أركن ذا يقيني على النبي علم اليقين صل وسلم بجميع الآل وشعبي في الحال والمآل صل مع التسليم ذا الميرات على النبي ضلائل الخيرات وآلي وشعبي ذوي العمل واجعل بي ذا النظم أفضل عمل صل على مشحح للحسنات مع السلام جالب للحسنات وآلي وشعبي خير الأمم ولا توجه لجهاتي الغمم صل على نور جميع النيرات وعلم الهدى مقيل العسرات وسلما عليه في الآل مع شحابي وليمنا الخير جمع صل بتسليم على الشفاخ عن جملة الذلات ذي النفاح وآله وشعبي ونوري شحيفتي ولتتقبل سوري صل على ذي السبق والبراء في كل خير شاحب الشفاء وآلي والشعب بالسلام يا من كفاني النكر كالملام يا خير منزل له مقامي على النبي شاحب المقام صل بتسليم على في الآل وشعبي في الحال والمال يا ذا وجود لم يفارق الخدم صل على المرسل صاحب القدم وسلم علي بالآل الكرام وساب واكفني جوالب الحرام يا ربنا صل على مخصوص بالعز والمد على مجاز بالسرف العالي وسلم سرمدا بالآل والشاب وكل يا مدى أزكى سلام واهب الجزيل على النبي شاحب الوسيلة والآل والشاب الذين فاقوا كما بي لم ينحني النفاق صلاة من آمنني من قوفي على النبي المنتقى خازي السيف وآله وشعبي مع الشلام كما أتى منه بأفضل الكلام على النبي شاحب الفضيلة صلاة من قاد له تفضيلة والآل والشعب مع التسليم كما بيلي كان بالتعليم صلاة من في أجل وأزار على وسيلتي شاحب الإزار مع السلام في جميع الآل وشعبي في الحال والمآل صل وسلم على المسمى بشاحب الحجة يا آمن ضمى وآله وشعبه يا آمن جعل خطيك خدمة الخيار فانجعل صل وسلم باني الأوطان على النبي شاحب السلطان وآلي وشعبي يا من سلك كلا سبيلك الخيم فانسلك صلي وسلم يا مزيل الداي على الرسول شاحب الرداي وآلي وشعبي يا من أنار فؤاد كل مستقيم فاستنار صلي على ذي البهجة البديعة أي شاحب الدرجة الرفيعة مع سلام دائم في الآل وشعبي في الحال والمآل صل وسلم على ذي التاج يا من بي فتح الزارت تاج أي شاحب المغفر والمعراج والآل والشعب سرار راجي يا من على عرسك ذو استوائي على الرسول شاحب اللوائي صل وسلم في جميع الآل وشعبي في الحال والمآل يا واهب الأمان والإسراق على الرسول شاحب البراق صل وسلم
في جميع الآل وصعبي في الحال والمآل، وليكن بأفضل الوطايا يا من مع العيوب والخطايا، وليكن بالصدق والإخلاص يا واهب الكفاف والخلاص. صلاة من ملا بلا ندوب على النبي صاحب القديم، مع سلامي بآلي الكرام وشحبي كما حباب الأنشرام. صل بتسليم على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا، وآله وشعبه يا من قلب لي خلب كل من هديت فانقلب، يا من يكون لنا كرام على النبي صاحب العلام. صل وسلم بجميع الآل وشعبي وليستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان. صل وسلم بذوي الأذهان من آلي وشعبي وانشرني بمؤمنيك وبهم بشرني على النبي صاحب البيان. صل وسلم بالذوي العيان من آلي وشعبي وكني بلا موادات والنوير كلي. صل وسلم على فسيح بك اللسان منزل الفشيح وآله وشعبه ولي آل قلوب من لم يؤمنوا بك. صل على المختار أذن خير مطهر الجنان يا ذا الخير، وسلما عليه بالآل العجام وشعب، واذكر كرما هذا النظام على رؤوف ورحيم والشحيح بربي الإسلام مما الأحيح. صل وسلم بجميع الآل وشعبه في الحال والمآل. صل بتسليم على عين النعيم وشيد الكونين باسط النعيم. صل بتسليم على عين النعيم وشيد الكونين باسط النعيم. صل بتسليم على عين النعيم وشيد الكونين باسط النعيم، وآلي وشعبي وأنعم بلا أذن يا خير مبخ منعم. صل وسلم يا منيل البر على الذي سميت عين الغر، وآلي وشعبي وبالبرور جد لي بلا عداوة ولا غرور. صل وسلم يا إلهي على نبي الله شعد الله والآل والشعب بلا تناهي، يا من حماني عن المناهي يا من له الأمر كمثل الخلق. صل على المختار سعد الخلق وسلما عليه في الآل وفي شحابي في الحال ثم ما يفي، يا باقيا لكانت دون غمم خد الصلاة لخطيب الأمم، وسلما عليه في الآل مع شحابي يا من دعائي شمعا. صل بتسليم على عز العرب ورافع الرتب كاسف الكرب، وآله وشعبه والتحمد هذا النظام حمد مغن شمد. صل بتسليم على ذي الفرج بدر التمام وكريم المهرج، وآله مع شحاب الكمل وارفع لوجهك الكريم عملي. يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي ذي المزايا مدى، يا ربنا صل وسلم أبدا على الرسول والسرور أبدا، يا ربنا صل وسلم كل حين على نبيك إمام الصالحين، يا ربنا صل وسلم في أبد على خليلك سراج
دائما وابد يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميت محمدا وآله وشعبه واغفر لمن يقرأ النظام في كل زمن وهب له جملة ما تحتار له لديك إنك المختار وقط ما علي من ذنوب يا مالئا بجاه الذنوب وهب لمن يقرأه أو يكتب خير المنى يا من أتني كتب وهب لمن حفظ أو حصل بأي وجه للنبي أمله يا ربنا وجه صلاة بسلام لمن له وهبت أفضل الكلام يا ربنا أوصل سلامي القديم إلى الذي صرت له خير قديم يا ربنا خلد سلاميك لمن وهبت لي بجاه خير أمن يا ربنا مد سلاميك بلا نهاية لمن صلاتي قبلا يا ربنا بسر خليلك الحبيب بخدمتي وكل صالح لبيب آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مسبك يا من لوجهك الكريم ذا النظام كتبت خذ لي الأيادي العظام بلا أذن ولا جوان ولا غرر ولا عدا ولا بلا ولا ضرر يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت هب لي عصمة من العتاب في كل شيء ظاهرا وباطنا وانفع بي يا مالك المواتنا واجعلوا نفعا لذوي الأمشار وخيرهم يا واهب الأنصار يا ذا الأراضي والسماء صل بلا عد على من خدمتي قد قبلا سيدنا محمد والآل وشعبي في الحال والمآل وسلما عليه واغفر يا غفور لقارئه وآل به النفور واجعل حروف ظني صامي سرمدا بشارة عظيمة لأحمدا وصليا وسلما عليهم في آلي ومن نمي إليهم وارفع بي قبل التوجع العين إلى سوى قارئ أنت المعين واجلب لمن يقرأ خير مراد وازلقه يا رب الورى خير مراد وهب لمن يقرأ ما يعبد به سوى ويا جميلا ينسد يا ذا البلاد والعباد صليا وسلما على النبي وكنيا في آله وشعبي ولترفع إليك شعي بالرضا يرتفع يا ربنا صل وسلم سرمدا على كريم كله قد حمدا سيدنا محمد حتام من أرسلتهم كالأنبياء يا ذا الزمن وآله وشعبه ولتجعلي ذو النظم خارقا بي ينجعلي يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسول مني قبالا صلاة قد لبست بها نظما لوجهك يا من قد محاك سلي فاقبل نظامي وشعري كله كرما ولا ترد لي يدا لي من العمل فاقبله مني يا فضلا لا مناقصة واخذ بغير عناء لي بأمالي
اشكر بفضلك شعي ورد يا النبي يا من بي سرت زادي ولم أمن لي أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير هاد أداني أفضل السبل كن لإبجاي رسول الله مالكنا عليه خير صلاة منك عن قبلي وارفع نظامي زاجودا وتكرمات ولا تردنه يا مذهب العلال ضم النظام إلى شعي الشحاب غدا ولا تردنه يا مذهب قال لي شواءك لم أرج في سر وفي علن بحق وجهك حاقع للرجاء لي يا ربي كن لي وخد لي بالرضا غردي وما التمست بجاه المنتقى لي صل وسلم على المختار في الكرم وبشرنا بنظمي أفضل الرسل صل وسلم على المختار في الكرم وبشرنا بنظمي أفضل الرسل صل وسلم على المختار في الكرم وبشرنا بنظمي أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أبي يسرين صالحاً.